الجمعة 91 من الحراك الشعبي السلمي الوطني بعين تيموشنت. أطلقوا سراح سجناء الحراك، دستورنا رحيلكم، دولة مدنية ماشي عسكرية. مدينة ولاية عين تموشنت، الحراك 91، مدنية ماشي عسكرية، أطلقوا السجناء الرأي. الجمعة 91، عين تموشنت، حي الله الأحرار، دولة مدنية ماشي عسكرية. جمعة 91، اطلقوا سراح الأحرار، مدنية مش عسكرية. دولة مدنية ماشي عسكرية، دولة مدنية ماشي عسكرية، دولة مدنية ماشي عسكرية. شوفوا شوفوا يا ناس، رمضان خلا وصايا. دولة مدنية ماشي عسكرية، سمعوا سمعوا يا ناس، عبان خلا وصايا. دولة مدنية ماشي عسكرية. Les généraux à la caserne، والجزائر تدي الاستقلال. Les généraux à la caserne، والجزائر تدي الاستقلال. Les généraux à la caserne، والجزائر تدي الاستقلال، تدي الاستقلال، تدي الاستقلال. تدي الاستقلال إن شاء الله. اتحاد اتحاد حتى يسقط الفساد إن شاء الله. إن شاء الله. اللهم امين. كاش تزيدوا؟ عمرتنا.